أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي لم يزل ولا يزال حيا قيوما عالما قديرا مدبرا سميعا بصيرا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج يوم الفطر والأضحى إلى المصلى فأول شيء يبدأ به الصلاة ثم ينصرف ويقوم مقابل الناس والناس جلوس على صفوفهم ويعظهم ويوصيهم ويأمرهم وإن كان يريد أن يقطع باسا قطعه أو يأمر بشيء أمر به ثم ينصرف الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وعن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العيدين غير مرة ولا مرتين بغير أذان ولا إقامة الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقضي يوم الفطر حتى يأكل تمرات ويأكلهن وترا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم العيد خالف الطريق الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما فقال ما هذان اليومان قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أبدلكم الله بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يطيعه ويرضى ويجتنب سخطه ويتبع رضوانه فإنما نحن به ولا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم قد قال أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأحياهم عثمان وأقضاهم علي وسيدا شباب أهل الجنة الحسن والحسين وسيدة نساء أهل الجنة فاطمة وسيد الشهداء حمدا رضوان الله تعالى عليهم وعن كل الصحابة أجمعين عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.